ما تبقاش تمشي تحسن عند الحلاق قبل ما تشوف هذا الفيديو، لحقاش غنعطيك اسهل طريقه تعرف بها واش غيجي معاك الشعر طويل ولا الشعر قصير. اول حاجة غديرها غتمشي لتيك توك وغتدخل لبلاصه ال recherche وتكتب جوج، غيطلع لك اول فلتر هذا اللي كتشوف بالضبط، غتكليكي عليه غتجربوا بهذه الطريقة هذه اللي كتشوف. كيف ما كتشوف معايا الفلتر شنو كيدير، كيحاول يحلل لك الدورة ديال الوجه ديالك وكيعطيك واش غيجي معاك long hair او لا short hair. عطاك long hair يعني كيعني انه غيجي معاك الشعر طويل، عطاك ال short hair كيعني انه خاصك تنقص من شعرك وتخليه افضل انه يكون قصير. وهكا غتكون انت غادي عند الحلاق وعارف واش غتقول له نقص لي بزاف ولا نقص لي شويه، ماشي حتى غتجلس عنده تبقى تقول له واقيلا نقص بزاف واقيلا نقص شويه. انت اصلا déjà كتكون عارف راسك شنو غادي يجي معاك، يعني غادي وانت عارف راسك شنو غادي تدخل لذاك الحلاق. هادشي كيعني انك غتفاهم انت وياك، يعني ان الحسانه غتطلع لك واعرة. واو شحال كنهضر بزاف، بقات حاجة وحده هي انك تاكد بانك شاد بلاصتك معنا في هاد ال page باش ما تفوتك حتى شي حاجة، لحقاش مازالين جايين فيديوهات واحدة اخرين، معلومات واحدة اخرين افضل بكثير من هادشي اللي شفتي هاد النهار. ايوا شنو خاصك اكثر من هكا؟